الله يرحمك السي عبد الاله بن كيران. المغاربة شينكلوا الرخا في الحكومة ديال عبد الاله بن كيران، ولكن في هاد الحكومة هادي ديال عزيز اخنوش راه مافيا في البلاد. وتصور مع عقلك عمرو المغاربة كلو بطاطا ب9 دراهم و8 دراهم، عمرهم كلو المغاربة بطاطا 9 دراهم، عمرهم كلو مطيشه ب15 دراهم، عمرهم كلو الحوت ب30 درهم، السردين ب30 درهم، عمرنا كلينا شطون ب50 درهم، عمرنا كلينا مطيشه ب15 دراهم. هذه حكومة ديال عزيز اخنوش راه حكومة فاشله. راه هذا السيد غادي يخرج على بابكم المغاربه. هذا هو اللي بيعاودكم بالترابي، هذا هو اللي بيربيكم. انتم قلتوا خصكم عزيز اخنوش. عمركم شفتوا شي واحد لاباس عليه وامي.